مرحبا، السلام عليكم شباب، شلونكم؟ وياكم طريقة من السجاد العراقي. خدعة جديدة لزيادة الإعجابات للصفحة. نبدأ نكتب اسم الصفحة، طريقة نكتب هذا الاسم هذا، يطلعكم تدوسون عليه، ندوس عليه. ننتظر شوية. راح تطلع لكم هاي العلامة، ندوس هنا شباب على هاي، ندوس راح تطلع لكم هاي. انتظر شوية راح تطلع لكم هاي. انتو الصفحات اللي عندكم تطلع لكم كم صفحة، أنا على صفحة الإمام علي. دوس هنا. صارت هيك. نروح للصفحة. على هاي الصفحة. الصفحة الإمام علي راح أدخلها هنا. ركزوا يا اخواني. صفحة الإمام راح ننزل شوية. مثل التعليقات، انتبهوا، دوس على هاي يطلع لكم هذا، تشوفون على هاي، تدوسون هنا. هاي تدوسون تسجيلات الإعجاب، تعديل إعدادات، على هاي تدوسون، هيطلع لكم هيك، تدوسون تغيرها. انتبهوا يا اخواني، راح ندوس هنا. راح اخلي صورتين بالتعليق لكم، صورتين بالتعليق comment لكم، تدوسون عليهن وتنسخوهن. اختار اختيار ملف، يعني تنسخوهن هيك شلون انا هسه هنا نجي هسه 7 ملايين او 300، راح ندوس على واحدة منهم 300. بسم الله، هاي راح يطلع لنا هيك هنا. راح نروح هنا نكتب هنا تسجيلات إعجاب، تسجيلات إعجاب، كتبنا تسجيلات الإعجاب، حفظ، دوس حفظ، راح تطلع لنا هنا صورة معنا هاي. ندوس هنا تسجيلات الإعجاب، راح تجي هنا، صارت هيجي. هسه هاي هيجي، هاي يعني صارت هيجي. هاي الخدعة طريقة إن شاء الله مضمونة مني، راح نسوي إعادة تحديث، يعني اللي يفوت عليك يلقى هالقد إعجابات. طريقة وهمية للعلم يا شباب، بس هذا يعني جاي أعلمكم خدعة. 300 بس انتو تلقون هاي، هما يعني اللي يدخل عليك ما يلقاها. تعلمتوا. مع تحياتي، وأرجو الاشتراك في القناة. تحياتي السجاد العراقي.